C'est pourquoi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi alayhi tabaraka wa ta'ala. إذن في إطار العمل اللي كتقوم به قناة نور للدعم فيما يخص استعدادات الموحد ديال السادس وديال التاسع كاع جوج. إذا بالنسبة لنا حنايا هاد الحصة غادي نحاولوا نشوفوا شنو هي الأسئلة اللي من المحتمل تكون في الموحد في اللغة الفرنسية فيما يخص الدرس ديال الجرامير، ولا بقى الوقت غنشوفوا حتى كونجيزون. بطبيعة الحال هاد الدروس درسوا القناة في هاد الأيام هادي وحتى في هاد الموسم الدراسي، وهاد الأسئلة غادي نشوفوا موحد وجوج الموحدات غالبا كطرح مثلا بعض الأسئلة اللي في المتناول. نجيو مثلا نشوفوا حنايا، ما غاديش نكتب السؤال، غادي نقرا باش نربحوا شويه الوقت. اذا نبداو بالسؤال الاول في غرامير مثلا، باللي درنا كومبليمون دو ليو. كنت سبق قلت لكم على لي كيسيون اللي كيطرحوا في هاد الدرس هذا. لاحظوا هنا مثلا في هذا الموحد شنو السؤال: souligne le complément de lieu dans la phrase suivante. Je vais écrire la phrase. Ils vont sans lit. Ils vont on va écrire la phrase. Ils vont sans lit au marché voisin. Au marché voisin. Alors voilà la phrase qui est donnée dans un examen provincial. هذا السؤال مطروح في واحد الموحد، طلبوا منهم أو طلبوا من التلاميذ باش يسطروا على le complément de lieu. Souligne le CCL dans la phrase suivante. Alors, comme on a dit déjà, كما قلت لكم بأن إلا بغيت نعرف الكومبليمون دو ليو كنطرح السؤال أو. Ils vont sans lit au marché. Où vont-ils sans lit? Dans le marché voisin. Alors ici le complément de lieu c'est au marché voisin. On se trouve à le complément de lieu CCL. Là on dit ainsi j'ai un verbe et le complément de lieu. Sans lit, c'est un complément, mais ils vont quoi? Sans lit, donc ce n'est pas un complément de lieu, mais c'est un complément d'objet X. Voilà le complément d'objet de lieu, c'est au marché. C'est trop cher à dire là. C'est trop cher là au marché. Il y a le complément de lieu. هذا في واحد الموحد. السؤال ناخذ واحد السؤال آخر حتى هو عندنا هنايا عاوتاني في الجرامير. هذا الموحد ناخذ جيدا نفس السؤال عاوتاني. طبعا souligner le complément de lui. Donc la réponse à cette question c'est tout simplement de mettre un trait sur le complément de lui. سطروا تحت هذا الكومبليمون ما نفوتوش. هنايا كاين غير هذا هو الكومبليمون de lui. Bien. Alors je vais vous lire aussi la question. Souligne le COI. لاحظوا souligne le complément d'objet direct. غادي نكتب لكم la phrase. J'offre à ma mère j'offre à ma mère un beau cadeau.
souligner le complément d'objet indirect. فاتينا قلنا إلا بغينا نلقاو le complément d'objet des indirect, on pose la question à qui? À quoi? De qui? De quoi? Bien, نشوفوا هاد الجملة هادي اش نصلح بها. J'offre ma mère quoi? J'offre ma mère quoi? Un beau cadeau. Donc je vais souligner un beau cadeau. ما نسطروش على من amamère, لأن amamère ce n'est pas un complément d'objet indirect. Alors ça c'est un complément d'objet direct. quoi? بالطبع هنا عندنا علاش سطرت لكم على هذا؟ لأن الجوف amamère quoi? C'est un complément d'objet direct. ولكن اش طالب من السؤال؟ سي او اي سي او اللي يديروا لنا هاد سي او اي راه كاين جمله كومبليمون دوبجي انديريكت. داك اللي كنطرحو فيه السؤال اكي اكوا دو كي دو هنا جوفر ان بو كادو اكي يعني لمن غادي نعطي هذا الكادو؟ امامير. اذا امامير هي الكومبليمون دوبجي انديريكت نسطر عليها من هنا سي او اي سطر على الكومبليمون دوبجي انديريكت. هنايا جوفر ان كادو اكي امامير. لما عطيت هذيك هي المامير ديالي. دونك هذيك مامير هي الكومبليمون دوبجي انديريكت. بيان très bien. Alors, supposons par exemple qu'on vous demande de souligner le complément d'objet direct. COD. ملي كتبوا لنا هاد الكتابه en abréviation COD c'est un complément d'objet direct. هو اللي كنطرحوا فيه كما قلت لكم في الاول كوا. جوفر à ma mère quoi? اش بغيت نعطي لا مير ديالي؟ ما مير. دونك هذا سي او دي. هذه اسئله نطرحها في الموحدين. غالبا ملي تيكون هذا الامر كيتعلق بالكومبليمون كيطرحوا السوليني ولا اونكادري. بيان اون شيرش في الجرامار نيت. شنفنا عاوتاني هاد الدروس السابقه لا براز انتيروغاتيف الجمله الاستفهاميه. اشنو هو السؤال اللي كيطرحوا علينا في الموحد؟ كيقولوا لنا كيعطيونا واحد الجمله افيرماتيف تيقولوا لنا حولها انتيروغاتيف، يعني جمله عاديه كما تنقولوا فيها نقطه في الاخر نحولوا حنا واحد الجمله فيها علامه استفهام توزين فراز انتيروغاتيف. بالنسبه للسؤال اللي تيكون في الموحد بعض المرات تيحدوا لك هما تيقول لك دو فاسون ديفيرون ولا لي تروا. احنا غادي نشوفوا السؤال شنو قال. السؤال قالوا لنا في لا فراز سويفونت على فورم انتيروغاتيف دو فاسون ديفيرون. باش نكتبوا الجمله عاد نهضروا شويه. الوغ لي زونفون سو ميت les enfants se mettent, se mettent à travailler avec joie. À travailler avec joie. مزيان. دابا هذه هي الجمله اللي عطاونا. عطاو عليا في الموحد قالوا لي لا كيستيون غادي نعاود نقراها لكم مزيان باش تعرفوا السؤال اللي كيطرح. لي زونفون سميت. علاش انا كنعاود نركز على السؤال؟ لان لا بريبار هو على حسب التجربه. التلاميذ ما تيفهمش السؤال، ما فهمش السؤال كيفاش غادي يجاوب. دونك خصني نفهم السؤال. في لا فراس سويفونت على فورم انتيروغاتيف دو فاسون. وحنا عرفنا تروا فاسون اللي عرفنا. كاينه وحده كتبقى هذيك الجمله نفسها وكنديرها على الاستفهام،
واحدة جاية مصاحبة ساهلة الأجوبة، والثانية كنديرو إسكو، والثالثة كنديرو لانفيرسيون سيجي. غادي نجاوب وغتشوفو شنو هو. هاد الجملة أفيرماتيف ويهم دي ديكلاراتيف. لاحظوا واش غادي ندير باش غنجاوب. غادي نشد هاد الجملة هادي اللي مكتوبة هنا، غنعاود نكتبها، غادي نقولها من مزيان. هاد الجملة لاحظوا جيدا، لي زونفون se mettent à travailler avec joie. ياك درتوها بدا نقلت هذيك الجمل اللي عطوني في السؤال وشوف واش غنزيد عليها. انا غادي نبينها مزيان، دزت عليها ان بوان دانتيروغاسيون، علامة استفهام. هاني جاوبت على واحد السؤال، يعني بحال ما جاوبش، شديتها دزت علامة استفهام. هما دو دو فاسون. مزيان، رد بالك غادي نكتب نفس الجملة. Des enfants se mettent à travailler avec joie. De deux façons différentes. La façon الأولى الجملة نفسها درت عليها علامة استفهام. هاني غندير لا فاصون الثانية غنكون جاوبت. اش كندير؟ كنكتب هذيك الجملة اللي عطاوني هما، كنجي هنا قدامها وكندير اسكو، وفي الاخر كنديرها. لاحظوا ما كاينش شي مجهود كبير، ما خممت ما فكرت ما لقيتش مشاكل. هذيك الجملة اللي درت لها علامة استفهام، ثم عاود وليت زدت اسكو، درت ان بوان دانتيروغاسيون في الاخر، دونك جي ريبوندي على كيسيون. Bien, on va chercher une autre question, bien sûr, qui se pose aussi. Alors, il y a ici, mais à la forme négative, on va voir ça plus tard. Alors ici, parmi les questions qui sont posées, ici, في الموحد سيرى نشوفوها بحصة جاية. كاين هادي مثلا، لأن قلنا بالنسبة للسؤال اللي كيطرح عليا مثلا، اللي غادي نعاود لكم باش تفهموا مزيان ونمشي معاكم شويه. داكوغ، ردوا اشنو قلت دابا؟ انا قلت لكم اشنو هي الاسئله اللي ممكن تطرح عليا انا كتلميذ في الموحد. جو في بيان سور بيان سور شاكان دو فو a le droit de le faire. هنا قلت ملي كومبليمون دو ليو، كومبليمون d'objet direct, d'objet indirect, complément de manière. السؤال اللي مطروح ليش حنا عندنا في مجموعة الموحدات souligner le complément de lieu, souligner le complément d'objet direct, souligner le complément. دو السؤال يعني سطر الكومبليمون، سطر الكومبليمون دو lieu، سطر الكومبليمون d'objet direct. خاصك تعرف فقط فين هو هذا، وباش كنعرف فين هو هذا الكومبليمون بالنسبة لليو كنطرح سؤال او أين، فين وقع الفعل، فين وقعت هذه الحالة. ils vont s'enlever au marché voisin، فين كيبيع هاد السيد الحليب نتاعو في المارشي، دونك هذاك او مارشي واللي غنسطر عليه بوحدو. ils vont s'enlever ونسطر على au marché voisin. complément d'objet direct. J'offre à ma mère un beau cadeau. J'offre à ma mère quoi? Un beau, donc سطر un beau cadeau. هاني جاوبت. D'accord? بالنسبة لا transformation d'une phrase déclarative en une autre phrase interrogative، بعض المرات السؤال هو تيقول لك de deux façons différentes. ملي كنطرحوا هذا السؤال راه كنبغيوك تجاوب واحد الجواب محدد. شنو هو دوك لي تروا تيب دو كيسيون اللي شتي. مثلا هذيك لانطوناسيون بالسمع، ديك الاولى اللي قلت لكم نكتبوا نفس الجمله ونديروا لها علامه استفهام، والثانيه كنديروا اسكو ونديروا في الاخر علامه استفهام، والثالثه هي اللي كنديروا لها فيرسيون. انا ما درتش لكم انا حيت هذا واحد ما طلبوهاش فيه، قال غير جوج، دونك درنا بيان. Alors,
إذا ما بقى لي إلا أن أستودعكم إلى حصة قادمة إن شاء الله. بون شونس.